الخير شباب، اليوم ثاني الي في سنغافورة. قعدت جدا من وقت، تقريبا الساعة هسه ب6:55، وعدنا بالعراق الساعة ب2 بالليل. فما اريد اطول عليكم، خلي اخذكم لفة سريعة بالمكان اللي قاعد بيه انا واوريكم ال view الفجرية، ونشوف اصدقائنا ال YouTuber اللي جوي البارحة وما شفناهم. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win at life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win at life. I never miss, that's fact, taking big swings, put your hand to the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, 'cause I say شوف ال view شباب، اليوم الدنيا مغبرة شباب، رطوبة عندهم قوية. حضر القهوة، عندك هناك كل نكهات القهوة. احتسي القهوة في الصباحا. هلا والله، هيجي كملنا القهوة. اتعجب على هواي ناس تشربها حلوة، بس هي قهوة. ليش سموها قهوة؟ لان مرة لو شنو؟ اللي يضوجون من هذا الصوت، تلغي الاشتراك تكفى. نفتح ماي حار ونفتح ماي بارد. هلا والله، البس ويا برمودة. okay، والان راح ننزل. اخ، ليش خليت شيء كلش حار؟ اين البرتقال؟ لازم يخلوا لي عصير برتقال هنا شباب، ما يصير. لازم اسوي لي هيك واحد بس يكون اترسه ثلج. تدرون الثلج يعالج كل الاصابات. Wow، انا لازم احكيكم انه النجاح الحقيقي لازم تقعد الصبح تدخل بالبانيو تشرب لك فنجان قهوه والعالم كلها نايمه وانت اول واحد قاعد، واكيد لازم تصلي. طاهر القلب نقي. اتخيل اني يجي يوم من الايام واصير من اكبر واشهر ال YouTuber في الوطن العربي، والعالم كله يصيح رحب معانا بحيدر علي. حيدر، من اين لك هذا حيدر؟ استحي، لا تباوع علي يا افخاذي. شي يقعد وياها. كملت، الساعة ب7:37، والجماعة قالوا لنا الساعة ب9 انتم متجهزين، وانا قبل ساعتين او 3 متجهز، المفروض يعني تكافئون على هذا الشيء. الحمام بين والخمر بين، okay ماكو مشكلة، تدرون الرجال اعزب ماكو وحدة تنظف. خلي جالس هاي الكاميرا قاعد ارتاح بيها جدا جدا بالتصوير، فهذا المايك وبيه عزل وبيه ترتيبات الفلوقات قاعد تشوفوهم كلهم بهاي الكاميرا الاوزمو. تشوفون الترتيب، طق النظارة يا ورع، والجنطة صفح تكون. انطلقنا، احنا بالطابق العاشر، ننزل على طابق رقم 1. هذا المقطع راح نسوي عدة تجارب. اولا سكنت الفندق، سعر الليلة 350 دولار، 5 stars. وبعدين راح نجرب الاكل، بس الشيء ما حلو، اكلهم نص حرام، لحم خنزير يا شباب. وبعدين راح نروح الى اشهر واعلى مباني في هذا الفيديو. خليكم تتابعون الفيديو، ما اطول عليكم، استمتعوا بالمشاهدة ولا تحرمونا من زر ال like والاشتراك. جاهزين للمفاجأة الكبرى؟ السلام عليكم، السلام عليكم شباب. محمود. شلون الشباب؟ الملقب بالديجري. الاخبار كله تمام؟ كله تمام. راح نتبهدل لانه الفطور هنا كل شيء في لحم حرفيا. لحم. اي والله، لازم نكون حذرين، لازم نكون حذرين. اللي ياكل لحم خنزير خسران. يلا. Okay، خلينا ناكل بس فواكه طبعا شباب. Okay، خلي ندخل البوفيه ونطلب وناكل. طبعا اللحم خنزير هوايه، sorry. Okay، راح ناكل بس فواكه شباب، ايش تقولون؟ عادي، بس فواكه. عندك هنا تفاح، موز. Okay، شلون السفر البارحه وياك؟ والله تعب. الله يساعدك. 6 ساعات، 9 ساعات، ايوه. خربط الروتين هنا، هم متقدمين علينا 5 ساعات. اي، كلش متخربط الروتين كلش. ماكو السالفة ابد. شباب، طبعا هنا كل شيء متوفر، المربات، بس احنا نخاف احتمال بهن لحم خنزير، بس خلينا نتاكد ونسالهم انه هذا حلال ومو حلال. شباب، هذا اللي ما موصي به الدكتور، هذا يخوف شباب، مستحيل نوصل له. Okay، وعندنا هنا هذا بالدجاج، sausage بالدجاج او نقانق بالدجاج، وهذا باللحم. خل اخذ لي صحن شباب، صار غدا. هذا الوحش، ديروا بالكم من عنده، خنزير 100%. طبعا شباب، الاكل كان جدا مو طيب ابدا مبين، بس هذا زفر. خلينا نروح نجيب fruit، فواكه. تجي على قسم حلويات، هل هي حرام او لا؟ واخذ له واحده من هاي عجبتني. اهم شيء البق. فاكهة الدنيا انا احب اخذ اثنين اناناس. شباب، لازم نجرب من كل شيء، ناخذ شيء، ناخذ banana شباب، كلها للتبذير. شباب، هاي طيبة بس ما نعرف شنو اسمها، نجربها. حس بيها كنافة. ايش طعمها؟ طيبه. ولا بيها كنافه، شو بيناتني؟ كريمة كنافه، شنو داخل كنافه؟ ذكرى كله اكل صحي، corn flakes، واشرح لنا شويه عيني، اشرح لنا. هذه اطيب شيء تاكله، اطيب شيء. طيبه. قويه. nice. ما كذب. corn flakes وياها شنو هذا؟ كافيه. كافيه. لا، كافيه. كافيه وكيك ومربى. وعصير. عصير برتقال، وشو هاي شوربة يمك؟ لا، هاي ما مالتي، لا. لازم نجرب كل شيء هذا. انا صحي باي جاي بس. قبل شوية رجعت التمن المرق. والمرقه، تمن ومرقه. تمن ومرق. سوينا حماه بيهن. هذا نفس الماء. سوينا حماه بيهن اول شيء. تمن. جناح هذا. اجناح، اجنحه، بس ما اكلت الاجنحة لان قال ديجري زفره. فالمهم فاكهة احسها افضل يعني. بس انا اهلي خابروني البارحه، والله اهلي خابروني، قالوا لي لا تاكل لحم، ابتعد عن النساتل، اكل فاكهة قضيها. شنو رايك؟ لحمه خنزير؟ 10 على 10. هسه قطعنا تذكره احنا ثلاث اشخاص، لنفر واحد 50 دولار سنغافوري. راح نركب اكبر مرجوحة في سنغافوره. انطلقنا. وصلنا على ال location رقم 2، باب جزر المالديف مصغره. wow، واخيرا لقينا اللعبة بعد معاناة ساعة بال4. بلش اللعبه، فخليكم جاهزين. Take out your bag. يا أسفة ماما. شنو اللي سويتي؟ Oh my God. نزل الضغط عندنا، وهاي اللعبة نصيحتي ان تجربوها. thank you. اسوء تجربه. رامي، تعال رامي، شنو رايك؟ احلى تجربه ممكن تصير بالعالم كله. ابد ما خايف انت؟ جو ذول الاشخاص من الصين. هذول كلهم مشاهير، بس يعني من الله. مشاهير اتراك واجانب واحنا العرب، بس مدى اعرف شباب، راح افر الكاميرا، اذا تعرفون شخص اكتبوا لي بالتعليقات. مستر بيست قالوا راح يجي. مستر بيست راح يجي، سبيد. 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 nice، سبيد. ليش بدلت؟ السلام عليكم، ايش؟ انا ليش لابس ازرق؟ حتى عدوي يغرق. لا، خليش قناتك تعمل. اول شيء اليوم راح اصل 10 مليون. 10 مليون، هذا سلام. يعني تقريبا الليلة مالت 50,000، 40,000 دولار. على من 10 مليون. مع السلامه، كيفك؟ تابع الشرح. تابع الشرح حبيبي والله. ايش راح تسوي؟ والله بدي اصور vlog. اي. بس هم المتابعين لحد الان يدرون هذا شنو؟ ما يعرفون هذا شنو الفيديو ها. هذا شنو؟ خصيصا عن هذا شنو؟ هذا شنو؟ okay، جاهز؟ إي، جاهز، ننطلق. ننطلق. ايش حلو، تابع الشرح. الشرح. I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on the gas, never stop competing. If you break my شباب، طالعين بهذا الباص بس مشاهير. مشاهير وتقنيين، وراح نلتقي بعد هواي اشخاص. اول YouTuber لابس ازرق ازرق. اليوم على ال beach. بطيهم. على ال beach. رايحين على البحر. على البحر. Pass 2، pass 1، okay، yes، pass 1، pass 1. شوفوا منو شفت. هلا حيدوري. هلا والله حبيبي، شلونك؟ شو اخبارك؟ الله يحفظك، الله يسلمك، الله يسلمك. شو طالع حلو انا هنا. اي طبعا، Photoshop. اي. حبيبي. التحيه. يا قلبي، يلا وينك؟ نلعب ببجي على البرج ان شاء الله؟ إيه، على البرج، باراشوت وننزل ننزل بواشنطن. طبعا ويانا اتراك، وانت تحب الاتراك ما شاء الله عليك. والله كله. Okay، طبعا يكمبرون الاتراك باع. الاتراك اسئله. غبرت الكاميرا، غبرت مع رطوبه. رطوبة هي قوية ترى. Okay، راح نصعد على هذا البرج شباب، هذا البرج الاحتفالية مالتي ايش؟ 10 مليون. 10 مليون فوق. Okay، ما اعرف شو يصير ما يصير. المهم شباب، انا فاتح الكاميرا، ما اعرف، غبرت الكاميرا، مو خوش سالفة شباب. هاي الباصات، لا على ابليسك. شباب، صاعدين على هذا البرج. Okay شباب، جميع صناع المحتوى الجيدين والناجحين واللابسين نظارات، واحنا داخلين جوا. باولك. ما جبنا كيكه، شلون؟ ما يحتاج، صار قديم. اي، بقول لك المكان مالتي، المكان جبت لكم. شفت القدر وين جابك في النهاية؟ سبحان الله، وبلاش، انا ما حدفع فلوس. على نياتكم ترزقون. Like. Subscribe. انت عايش في دبي، المفروض تقول subscribe، ما تقول اشتراك. لا. 56 floor, one floor only. Right? And you can see the scenery on top. Right? شباب، راح نصعد. Okay، هاي الشاشة ضروري نجيبها للبيت شباب. Okay شباب، وصلنا. Wow، بال view، يا ساتر، oh my God. شباب، وين البارحة كنا؟ البارحة كنا يمكن هناك، لو هناك لو هناك البارحة. ما يحتاج كيكة، انا كيكة موجود هنا. Okay شباب، انا الف مرة احتفلت، بعد فوق اعلى، فلازم نصعد فوق. شباب، تعالوا على الانستغرام، راح اشترككم ستوريات اول باول. شباب، اللي يوقع منا انا يصير طحين. هاي المارينا قدامنا شباب. واخيرا صعدت على اعلى قمه. يا cheese، عندكم هواي صور، ضروري تجون على الانستغرام، ضروري تجون على الانستغرام شباب، لان انشر فيه هناك اول باول. وخل اوريكم هنا بعد. ما شاء الله شباب، ما شاء الله، ما شاء الله. طبعا البارحة ردت اخذ يخت هنا بالمارينا، بس ظلمت، وانا ما احب بالليل. هذا الفندق مال البرج كنا صاعدين بيه، تخيلوا شباب. طبعا المكان بالك بامريكا شباب، شيء المكان. هذا المكان الوطن العربي كله اخذ بيه صور. شلون هالصور؟ Full VIP، ماكو هيك. Full full. تفضل تفضل. يا شرفك، اول مرة اشوف نفسي حلو، ماكو. ما شاء الله، انت جميل جدا والله. أنت جميل. حبيبي. احبك، تعال. خطيه، خذوا له صور، خذوا له صور، خذوا له صور. لا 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 لا، المصور احمد البياتي ياخذ صور، شاهدوا. انا اذا ما اخذ لابس سروال، من ياخذ؟ الصورة غلط، القعدة ما تتخبر. بحس يعني. ايش؟ قوم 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 قوم، سوي شيء. اي، اها، اي، بطل. حلوة، صور جدا عملاقة شباب، مو اي صوره ناخذها احنا، تخيلوا. طبعا. اي. طبعا صور يمنا وبس. صور عملاقة طبعا. صور يمنا انا وبس. انا الوحيد اللي مطقه صوره هنا، ليش؟ حبيت اكون مميز. مميز؟ اي، ما بيها كذي. بعد لا تعيدها. تبع نفسك، ترى حفلة ال 10 مليون ماكو. سوي لك اي حاجه، اي حركه. شباب، الاكثرية بيكم يمكن ننتبه على انه اكثر الاشخاص هنا عايشين عبالك انا بالصين، ذلك بسبب انه اصولهم هم تابعين للصين. هاي الفكرة كانت هي الشباب، هذا المكان قبل لا يرسمه كان يشخبط، بس هاي جت هيك، يعني كان قاعد يشخبط، مو؟ لا لا، حتى مش مشخبط. لا، شنو؟ كان والله مش عارف، يعني مو فني. مو فني؟ مو فني. بس الفكرة بعدين تحولت وتطورت وصارت هيك. هذا عمل فني للممثل السنغافوري، شو اسمه، شوكولولو بوكولولو. دخلنا بمكان ما اعرف شنو هذا. لا لا، مش من هنا. هاي متاهه شباب. حلو. مش فاهم. هذا المكان شو يسمونه؟ شنو هذا المكان؟ انت بتسالنا احنا؟ احنا لازم يعني احنا نسال بعض. لازم نسال نعرف شنو هذا المكان. تعال تعال. هذا يمكن اكو شغله ببالي اقولها بس. مع خمسة عراقيين. Please help. هاي طوبة هنا. Please help بالخبر بعض. شباب، حصلت طوبه. ارمي، يقول لك ارمي على حلو، ارمي. النظارة وقعت، اوه. شفت طجت. بالضبط. ها جرب. شوفوا يا اخوان. جوا. يعني تضرب هيجي، ها حلو، تفلشها، حلو. يلا مصمم. شباب، احنا بجهنم شباب، سموك. يا اخوان، سموك على الخصم مو علينا. ويلي يابا، شنو الموضوع؟ وقلنا بدون سموكات شباب، كل شيء ما قاعد نشوف طبعا. ها شلونك؟ ها يا من انت؟ يا قلنا اللعب بدون سموكات، بدون سموكات شباب. هي تشرح له. اوه. هسه بنخبط. متاهه، راح ترجع، دير بالك يا بي، هاي متاهه. شغلوا فلاشات شباب. لا لا، ممنوع. Wow، دير بالكم شباب. هاي شمس، منورة شمس، ماكو شو انتم ما شارقه اليوم. طبعا اليوم عندنا شغل بالسكله، راح بس نشتغل عمارة شباب، ما قاعد يبين شيء. هذا استوديو، yes. قبل شوي كنا من برا ودخلنا جوا وشفنا بداخله، يمكن هذا مسبح او نافوره، على الاغلب نافورة شباب. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize it's no حياة الاغنياء بلشنا. بما انه وصلت 10 مليون، هذا المكان يستحق الزياره. شباب، هاي ساونا او جاكوزي، ساونا، ها ساونا شباب للاغنياء، مو اي شخص يجي هذا المكان. فندق 5 نجوم، الليلة مالته تقريبا ب 350 دولار. طبعا حبيبي، خلينا نتجول هنا ونشوف شكو ماكو. اقعد هيجي وافكر بمشاريعي، افكر اجيب كريستيانو رونالدو يجي يسوي اعلان عن هذا المكان. ما يحتاج، ما يحتاج، انا حيدر، ما يحتاج. اذا 10 مليون، كريستيانو البارحة دخل لليوتيوب، انا صار لي 8 سنوات. تشوفون هاي البنايه؟ هاي البناية ردت اشتريها، بس بعدين قلت على شنو ابذر فلوس وهيجي، خلينا استثمرها بغير شيء. عندنا قاعدة اخرى هنا. اللي يسال شنو هذا التصوير الاحترافي؟ تصوير ايفار، ايفار اكبر YouTuber بالوطن العربي. هنا قاعده، لازم تجيب حبيبتك هنا، بس انا ما عندي حبيبه. الوضع كله تمام، يعني انا عندي عادي هذا الشيء، يعني ما منبهر، وتدرون انا دائما هيك حياتي عاديه، ما انسى شلون عايش. طبعا مودي، شلونك مودي؟ I'm sorry. هاي شنو هنا؟ هم جاكوزي، حلو شباب. هنا عندنا مسبح مال kids، مال اطفال، المفروض تجيبون مودي هنا. مودي هنا مكانك، بس انا اسف يا مودي، يعني اذا صار عندك اطفال ممكن تجيبهم هنا. فندق من اجمل الفنادق بالعالم. جاني كريستيانو ميسي، قال له حيدر، احنا راح نصالح على مودك ونصير قلب على قلب. قال لي بس بيع لنا نسبه 10% من هذا الفندق. قلت له ما ابيع لك حبيبي، انا عندي فلوس اكثر من عندك. صح مبين؟ ها. اي مبين، صادقين. هنا نقدر نقعد. طبعا شباب، اعوذ بالله، هنا مكان مال خمر، الله يبعدنا. هنا مكان 5 stars، 5 نجوم، وانت عندك الحساب. لا لا لا، عندك اكيد المسبح. اقول خاف اغرق اني، اذا اغرق شيلها بالمونتاج. خلينا نجرب نسبح، let's go. ادري بيك بعدك ما دايس like ولا مشترك بالقناه، مسافر من دولة لدولة على مود اصنع هذا المحتوى وانت ما مشترك بالقناه. اشترك وخلينا نوصل 11 مليون bro. كوسج حيدر راح ينزل حاليا المسبح، راح يخوطه خمس مرات ب 10 ثواني. اقول لك ها. ما غبيت هذا. لا لا لا، ما عليك، على مسؤوليتي، متاكد. اذا غرقت انا اجي اغرق وياك. Ouch، بارد بارد، oh my God، oh my God. اقول لك هنا غميق يمكن اكثر شيء. هو اغمد شيء. اقول لك اشمر الكاميرا، okay، اذا غرقت ملك السباحه. اقول لك اشمر الكاميرا، okay، اذا غرقت اطمئن اطمئن. ساعتي طبعا ماركه، مشتريها من رولكس. رولكس. إيه. Waterproof تدرون. هو كله نفس الحجم، متر ونص. متر ونص. ومن هناك متر، كله متر ونص. متر ونص، انا اسوق، كنا اسوق. انت طولك مترين عادي. متر ونص، قاعد اسبح بمسبح فخم حتى تشوفون شنو اني. شلون حياة الاغنياء؟ حياة الاغنياء جدا جدا حلوه، بس يعني تدرون اني من جيت على هالمكان قلت لهم لازم تحجزوا لي كامل، تدري اني امتلك مليارات الدولارات. بالضبط، إيه. ما اقدر اجي والعالم هناك تضايقني، وانا سؤال. بالنسبه انه انا مشهور. اذا مودي راد يسبح، وين يسبح؟ مو راد يسبح؟ طشت. لو طشت لو بالتانكي لو بالحمام، بالحمام بالحمام. مهاراتي. غرق يا اخوان حيدر. wide angle، ماني كلور. طبعا لازم غير كلور. اول شيء تسوي هيجي، تسوي هيجي. فاغرق اذا شيء كبر. لا لا. متاكد؟ إيه. جيت على راسي، على بطني؟ لا، اقمز ليش طبيعي. اقمص على طبيعي. رجلك، على رجلك. على رجلك. إيه. يلا، هاي قسم المونتاج متبقيها. ايوه. قفز الأرنب، خاف الأرنب، كنت قريبا منه ألعب. I'm the hero. ما حد يسوي هالحركه ها. ما حد يقدر يسوي، بس اللي عنده 10 مليون. بس اللي عنده 10 مليون. 10 ثواني نواصل لهناك. okay، واحد، اثنين، خمسة، 5.5، 6.5، يلا دا اخر لك، 9.25، 9.33، 9.33، بعد بعد، يلا يلا. واحد. اثنين. اثنين. ثلاثة. ثلاثة. 5. لا. 7. لا. 8. لا. 9. عمي سواها ب10 ثواني بس، الله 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 الله. شنو رايك بالمهارات اللي عندي؟ يعني سباح سمكي. تستحق الدفن. سمكي. okay، اتمنى عجبتكم هذه التجربه، بسبح 5 stars لحالي. فاصل ونواس cut. اللي يسال الحمايه مالتك وين؟ خليتهم يرتاحون شوي لان تعبوا يوم تعبتهم. Tower 1, Tower 2, Tower 3 and Tower 4 and Tower 5. واخيرا اجينا على المكان الصح شباب، راح اجرب، يمكن هذا اول مره، راح نتغدى هسه، هو المكان الصح. ايه هو هذا. خل احضر مالتي الصحن واوريكم شكل النهايه مالته، لا حد ينصدم. راح اكل اكل، اهم شيء الحلال طبعا، قلنا لهم ما نروح المكان باكل حرام. النتيجه للاختيارات، الاكل هاي مالتي، احمد البياتي قنعته بهذا راح ياكله، شمس يعني كله diet. وين ال diet؟ كله diet شمس، بس اني اليوم راح اجرب هذا اول مره بحياتي، ما مجربه ابدا. حتى المطبوخ، حتى الجريل، يا زلمه رايح عليك طول حياتك انت. راح اجربه قدامك. هذا اطيب شيء بالعالم grilled، ولما يكون مقلي، وهالمره عم نجربه شكله cooked قالوا لي، بس انه زين ايش راح اسوي له؟ شو تسوي له؟ بس راسه اشيله؟ بعد ما كملنا اكل اخذونا لهذا المكان، بس ما اعرف شنو هذا، هذا العلم اول مره اشوفه اسود، شباب اعذروني ما اعرف شنو، يمكن قصر من شنو، فشي جدا رهيب. wow، garden، ما اعرف شنو هذا الشيء، للحكومه تابع يمكن، على ما اظن شيء للحكومه تابع او ساحه احتفالات عندهم، so اهم شيء انتم استمتعوا بالجو، ما لكم علاقه. الاشجار العملاقه، شنو هذا المكان؟ هذا المكان يسموه حديقه الحيوانات، بس يراد السياج. حديقه حيوانات، انا قلت مثل حديقه الامه، يعني هيك شيء. حديقة ساحه الأمة؟ الاحتفالات وهيك شيء. والله ساحه الاحتفالات هيك ما اتوقع، يعني هاي لو يمنا كان هسه جابوا الطليان ايه. نعم. بالضبط. شباب، يصير طلي. بنايات جميله. حيدر هنا يصور vlog لطيف خفيف. فدوى لعمرك. إيه. يقول عوزك تصير طلي، شنو يعني، شنو قصدك يعني؟ عشاك عشاك. قصدك؟ wow، شو الجمال، بس هذا اكو شيء بيه هذا، ما اعرف شنو هذا، ما ادري شنو. Who is this? There have the right down there. Bacteria. Yes. Church, church. Church? Yeah, church, Christian church. ها okay. Thank you. والله كل شيء ما افتهمت شباب. بس المكان ما صور الا بشده. هاك بعد هذولي يركضون ولا يكبرون. ها ايش تسوي؟ هذا المكان شنو؟ والله ما والله علمي. هنا بس واحد يعجبه يصير طلي من كثر. كافي، كم مره قلت؟ حكيناه قبلك. شباب، هذا جسر راح اسميه جسر بسفور لان ما لقيت له اسم، okay؟ واخيرا شفنا مي لان كلها خضار طبيعه، فعبالك احنا طليان. المهم الله اجعلها في عيني بقره. اشيك من هنا 200 الف like، اشيك هسه 200 الف like، اذا وصل المقطع اشوف vlog ثاني اشيك من هنا. شباب، اذا واصلين هاي اللحظه ما خلي like واشتراك، ما اعرف شنو تنتظرون صراحه يعني. شوفوا. ضروري تخلي قلت لهم like. اكو شيء ناسينه. like بخشمك خلي ها. like، subscribe. بالضبط. اعرفكم على شمس داخله قويه باليوتيوب. معبرين. ان شاء الله ممكن تدخلين باليوتيوب. تقريبا اذا وصل هذا الفيديو 100 الف like. easy. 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 500. مثل ما قال، خل نشوف. 10,000 like. خل نشوف، يلا، اتحداك توقع هذا المقطع. ايش قد؟ هذا المقطع توقع هذا الجزء اذا يكون فيه 200,000 like. اكثر من 200,000 like. يلا، اذا وصل فوق 100,000 like هذا الفيديو. ايه، نسوي قناة الشمس تصنع بيها محتوى، بس كنا نروح بنيويورك، هناك نسوي المقطع. يلا. لك؟ يلا. اتفقنا. شدي حيلك، مو هناك وتغلسين. لا، ما غلست. Okay، انا انصح العالم انه تترك كل المنصات وتتجه الى اليوتيوب، يعني اليوتيوب هو الوحيد اللي بيه صناعة محتوى، اللي بيه فقط تتعب بالمونتاج. نعم. دير بالك تترك اليوتيوب، دي اقرا. لا يابا، شنو؟ دير بالك، هذا المقطع راح اخليه ذكرى. خلاص. حتى باكر من تكبر ويصير عندك اطفال تتذكر اطفالك. من يقول لك ما عندي أطفال؟ تقول لهم ها. من يقول لك ما عندي اطفال؟ غير هذا اخوك عبسي. لا، من يقول لك ما عندي متزوج انا؟ تمام، متزوج. شباب، هاي حدث يعني. اي صح. طلع متزوج، ليش لا ما يابا. تقول؟ عاد الله يخليك، شو متزوج؟ الله يخليك. اعرف انه متزوج. ها؟ اعرف منه. ما دقيقة، اسمع اسمع اسمع. اعرف، اسمع اسمع. اي، الربع لا شيء، الشاقة مثل ما متزوجين ولا شيء، بس اكو عندك علاقة بال social media؟ لا اكيد مو هناك باكر عقب تعلن الزواج. لا عادي، انا وين اتزوج؟ عافية عافية. Okay شباب، طبعا كله للضحك وللشقه. شكرا لك ديقرا على المشاركه. حبيبي، انت متزوج ولا لا؟ اني والله قديم، خليني هيك شيء اعزب، مرتاح، اطب اطلع كيفي. لو ارجع انه الزواج ما ياثر، بس كون متفهمه العروسه. شباب، على النسوان اللي هنا راح تصعب عند الزواج، يعني اختيار صعب راح يصير. اعوذ بالله من الشيطان، الله يجعل كل بقرة ابو سروال. توقعاتك اللعبة الاردن ويا العراق، شنو تتوقع؟ ملك التوقعات. مباراة صعيبة. ايه. ما نقدرش نحكم الآن، بحكي تونسي على اساس ايش اهرب يعني من الموضوع. توقع. احمد، تعال. ما عاد الظروف. انت الشاهد تصير. الظروف لبعد 3 اشهر بتكون مختلفة تماما. يعني بس توقعاتك. ورقيا، لانه في عندك توقعات ورقية وفي توقعات جوا الملعب، يعني ورقيا، يعني بلسان البياتي انه الاردن داخل اقوى هسه. قدم اعلى بالمباراه. هس، اما وقت المباراة شنو راح يصير؟ ممكن ظروف ممكن المنتخب العراقي. المدرب العراقي يتغير. ممكن يجيك مدرب. ايه. احنا لانه المباراة الثانيه، المباراة الاولى حتلعبوا ضد كوريا. كوريا. ممكن انت تجيني بانتصار على كوريا، لا، تجيني كوريا مسيطر. معنويات عاليه. بالضبط. هون انت حتدخل حامي جدا، تخسر من كوريا، تجيني بنفسية سيئه. Sorry, let's take picture first and then you are free for one hour. Okay، ده تقول تجمعوا خلينا ناخذ صوره. ناخذ صوره بعدين ساعه. وانتم free، حر، احرار اطلاق، احرار اطلاق، شنو احرار لمدة طليقين لمدة ساعه. ساعه. رابطه كلبها. حبيبي، شرفنا. على راسهم. وصلنا الى اشهر نافورة بالعالم، نافورة الاسد، بس جسمه من جوا سمكه. هذا عندهم مشهور، شلون عندنا ساحة التحرير، فهذا عندهم اشهر شيء تقريبا، اشهر نافورة على شكل راس اسد وسمكه. هذا المكان العالم كله فاتح حلكها. نريد العيش يابا. ما فاتح حلكها، شوف ليش؟ حتى عود الماء يدخل بالحلق. المهم 等一下啊。 وصلنا لهاي ال gardens، حديقة جدا عملاقة شباب، والله بها محتوى. لو وياي مودي ورسول ومؤمن والشباب كان سوينا لعبة الغميضة بهذا المكان. يعني تخيلوا المكان جدا عملاق شباب. هاي مشهورة جدا بس نسيت شنو اسمها، بس انتم تمتعوا. ها لو طوبة بالبطل فقر، wow، صخرة مسويها وناحتيها مرتبيها، حصان، ما ادري شنو هذا، ما ادري خنزير، الله. واخيرا دخلنا بحديقه باردة. Wow، هاي قبل شوية شفناه من بعيد، يعني صعدنا بالبنايه العاليه، فهذا المكان طلع داخل حديقة مغلقة بس جدا بارد. هذا فوق كله جام، يعني شيء very nice. فتعالوا خلينا نستكشف المكان. بس شوفوا لي الابداع شباب، تشوفون ذني الحصونه؟ ذني صانعيهن او مسويهن من الاشجار الميتة يعني اليابسه. شباب، نسيت اقول لكم على شغله، هاي الحديقة نفسها باليابان. تعالوا تروح لليابان. وعلى طار اليابان، اليابان قريبه جدا علينا من هنا، من سنغافورة اليابان تقريبا شيء جدا قليل يعني. فحتى مشغلين اصوات يابانيه، ذولي دي يصورون جوا، جايبينهم فد ايتمات. صورت حلقة برمضان، رحت المطعم ياباني وطلبت اكل ياباني. الحمد لله، الله رزقنا بسفره لليابان. طبعا الاسعار جدا جدا نار، يعني اذا واحد ياخذ له هديه، هذا الديك ارخص شيء هنا سعره 680 دولار، وانت تخيل. رايحين الى المول الان. طلبنا تاكسي ب 8 دولار يودينا للمول، والمول تقريبا يبعد 6 دقائق الى 7 دقائق. انصحكم نصيحة عن هاي الدوله، انت عندك فلوس زايدة فاركب تاكسي، فالتاكسي عندهم جدا جدا غالي. شباب، هاي التاكسي البطله، تاكسي الاغنياء، حلوه. منو يقعد لقدام؟ ما حد يقعد لقدام؟ okay. Yes، المفروض تجيب لنا لامبورجيني. حياة الاغنياء جدا راقيه. How many؟ 9 دولارات؟ قعدتوا بعد المدة؟ 8 دقائق. 8 دقائق. دولار يعني. كل دقيقة دولار؟ لامبورجيني كراكديني. لامبورجيني كركديني حلوة. نشتريها؟ شنو هي؟ لامبورجيني؟ لا، هذا صعب. ان شاء الله خطتنا انا ودقري من انتقل لدبي نشتري لامبورجيني كركديني. لامبورجيني هجي والله ما طبعا اكو شيء جدا ما حلو، اول ما طلعنا من الاوتيل ما قبل يتحرك الا نعطيه الفلوس، شافنا اغنياء وكذا. اي، اول شيء ما يستحي هو الان. والله مو شافنا اغنياء، طمع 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 بالفلوس هو. شاف شنو؟ شاف الحجي ذول حيطفروهن بالدخل. Okay، هذا التاكسي مالتهم، يعني على الدقيقة تقريبا دولار. التاكسي مالتهم عبالك مخابرات. جايين شو نسوي؟ جايين ناخذ لنا فره، شوف الاسعار اذا غالية نرجع. ارجع للعراق. نرجع العراق. اي. على حسابي. تشتري لي؟ على حسابي. ها قدامك. على حسابي. انا شاهد. حلوه. أنا شاهد. طلعت الفلوس، يعني ما راح اصرف هذا الفيديو. يا الله، يلا شباب، يلا شباب، يلا، let's go، let's go، let's go. راح يدفع لنا فلوس. هذا المكان بس للاغنياء. حاطين لي مروحة خاصه. هذا مال حمران، بس للحمران، مال حمير. ها قبينا، وصلنا للمول. عيتها عيتها عيتها، عجبتني، عيتها. هاي حركات الاغنياء. هاي شنو؟ هاي دبابه، سفينه؟ Hi، hi guys، guys. مصعد الثراء هذا. ذول الاشخاص ما مهتمين لقصص النجاح، ما يعرفون ايش قاعد اقصداني. قلت لهم هذا السلم. نعم، سلم النجاح. النجاح. نعم، اي. لن تنجح في البدايه. بس هذا انت مو سلم، هذا هو اللي ياخذك لي فوق. هاي بها عبره. رشوة هاي. هذا ها. رشوه. لا، مو رشوه، انما صاعد براس واحد. هي نفس الرشوه. هي رشوه. واسطه. واسطه. طفي الكاميرا. جينا للمول خصوصا على ذن السيارات حتى نشتري hoodies. اليوم عندنا event. خلينا نشوف ايش قد سعر الواحد. انا اتوقع فوق ال 50 دولار. السعر 30 دولار. هذا 30 دولار، من البياع يبيعونه ب 15، ب 10. افضل ان هذا الشيء تشترون من هناك. شنو رايك؟ انت ما تهتم بالفلوس. انا ما اهتم بالفلوس، هذا الشيء افضل. انا ما شنو، انا قلت لكم اقل شيء 50 دولار اشتري بيه. رجعنا، لازم نلبس طاقيه، لون اللبس، حتى نبين انه احنا عندنا فلوس وما نهتم. الغوامق احسها تميل للناس المتحفظين ويملكون هواي مصاري. السعر، اول شيء السعر شباب، هاي سعرها 20 دولار، تخيل. شنو رايكم شباب؟ حسن ما لايقه، ما يكفي لك هذا. لا، يكفي يكفي، شو على قد. تبي تشتري لابنك؟ اي. الله يحفظه. انا افضل تشتري له هذا. شنو هو؟ هذا؟ إيه. اي صح، لا، اشتري هذا اخضر احسن. هذا سعره تقريبا 30 دولار، easy. مودي دز رسالة وقال: حيدر، اريد من عندك فد لبسه ماركه. شو تتوقعون؟ مثل شنو اشتري له؟ يدلل مودي. اخذت له قطعتين. اليوم عندنا event ودا احضر على ملابس. طبعا قبل لا اجي هنا انا اشتريت ملابس already. قبل لا اسافر دائما اشتري ملابس، ولازم من اوصل للدولة هم اشتري لي ملابس. فال event لازم ملابس رسميه، وانا ما احب اللبس الرسمي، احب اللبس ال half، ال hoodies، بنطلون مشقق. ودنا نشوف الان TikTokers. هاي شنو؟ هاي شنو هالاحترامات؟ وايد تحترمه ها؟ وايد تحترمه صديقي. اشتري لي حذاء صديقك. راح اشتري لك حذاء. ثانية اخر روح 60 ثانية. يلا روح. هاي انا عبالي حذاء هاي. حجي. هذا نعال مال مثقفين. لا تستعجل هنا. انا جوعان كلش، خلينا نجرب ان اكله ناكلها، بس لازم شيء غالي اكل اني. فدوى عمرك. يقول انا غالي وانت رخيص. نريد اكل حلال. احنا ماكو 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 اكل حلال هنا. انا حلال وانت حلال وانت وكلنا ولد حلال ان شاء الله. اتحداك تحدي. اي. قول لحم الحمام حلال. هلا. قول، تدري شو تقول؟ خوخ الشيخ خوش خوخ. خوخ الشيخ خوش خوش. خوش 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 خوش. بعد اول مره ترى يقفوه. Yeah boy، اريد سمكه، اريد سمكة شوي، سمكة شوي، مسقوف. اسم المسقوف. ايه، تمن احمر. تمن احمر وشنو؟ عنبه. وعنبه. طرشي. وطرشي. خضار شويه. وبيبسي. يسوي. وراها شنو؟ وراها نرجيله. وراها سيجاره. تخيل هذا ال cover ب 10,000، سعره 40 دولار. Wow شباب، هذا ب 10,000 دينار اشتريه. طبعا الحلو تقدر تاخذ الصلصه مال الطبخة تطبخها بالبيت، كلش حلو هذا الشيء. طلبنا احنا ثلاثتنا، صار حسابنا 50 دولار. ما اسوي ان شاء الله. شباب، ترى الثلج مو صح. عادي. سالفة. عادي، حط ثلج هنا تبدا. يعني تقريبا حسابنا صار 65 الف دينار عراقي. انتم شنو رايكم؟ خلينا ننزل الطبق. اول شيء نزل البتيته، هاي جدا حاليه. الوجبة الثانية كلها كلش طيب. صار لنا ساعة من طلبنا، واخر شيء طلع بس ديجري وايفار طالبين، انا ما طلب. المهم هسه نزل الطلب مالتي. شباب، طعمه جدا يشهي. على عنادك حبيبي، يلا. انا ثاني مرة كنت على الاقل اول مره. اي والله، خلينا نجرب هاي اول شيء. طيب، هذا دجاج. Okay guys، وصلت 10 مليون وكنت نايم. شلون؟ شو وقت؟ ليش انت؟ ليش انسان تحب النوم؟ حبيبي، الروتين جدا متاخر. شوف شلون دخلت 10 مليون. لا اكيد easy. وباقي البنات بالخاص يقولن حيدر ممكن تصير صديقي. لا، اسف اسف. فضل اللابتوب خلاني اصور لحظة وصولي ل 10 مليون. شلون تريدني ما اصور هاي اللحظة؟ لك بس تخيل يا عزيزي المشاهد انه انت تنام وتقعد تلقى حلمك متحقق بعد التعب. شوية عوفنا من الشقة، خلينا ندخل بالجد. شباب، شكرا لكم على كل شيء. لو ما انت اللي قاعد تشاهد هذا الفيديو، اي انت ما اشتركت بالقناة، اني ما راح اوصل الى هذا المستوى. اني كنت انسان جدا جدا عادي، حالي ما حال اي شخص. كله تعلمته من بعد استمرار من سنوات تقريبا باليوتيوب. واللي ما يدري، واحتمال اول مرة تدري، من 2014 انا مبلش باليوتيوب، وكنت ما اطلع وجهي. ما راح اقول لكم ليش، بس سنة 2017 قلت خلاص حيدر done، لازم تدخل لليوتيوب وتواريهم منو انت. واليوم وصلت 10 مليون، 10 مليون، وراح احط الدرع الالماسي هسه. شنو رايك؟ لكل شخص وقف ضدي حاب اقول لك شكرا الك، لان لو ما انت حكيت علي انا ما استمريت. واكو موقف طول عمري ما راح انساه، اللي هو بيوم طلاب المدرسة من كشفوا انه اني فاتح قناه. هذا الشخص لو الزمه هسه ابوسه من وجهه. ليش؟ لان قلت له لا تقول للطلاب حيدر سوى قناة على اليوتيوب. تخيل ثاني يوم رحت للمدرسة سووني ميز، صنفوا تصنيف عليهم مو طبيعي. بس هاي الطاولة مو ميز. انت بس تخيل يا عزيزي المشاهد، لو في هذا اليوم ما رجعت البيت وسديت القناة، اليوم اني ما اوصل الى هذا الشيء. اليوم اني انسان عادي ولا شيء. ما اقول لك انا انسان فضائي، وابن الاصل يبقى وما ينكر اصله، بس تختلف على انسان تعب على نفسه، انسان حاربوه الكل من كل الجهات، انسان ما حد وقف وياه غير نفسه، ما حد يفهمه غير نفسه. الاستهزاء، كلمة الفاشل كنت اسمعها يوميا، صبح، غدا، عشاء، مغرب، بالليل. وبس وصلنا 10 مليون والحمد لله والشكر. اريد اقول كلمة اخيرة: كرم الله لا يتاخر بل ياتي في وقته المناسب. رزقك، فلوسك، حياتك، مرات اتندم اقول ليش حيدر ما استغلت الفرصه، حيدر راحت عليك، حيدر لو غلطان غلطان. كل شيء يجي بوقته المناسب. ونصيحة للشباب والبنات اللي عندهم اهداف: اتبعوا اهدافكم، حبوا نفسكم، سووا الشيء تحبونه وراح تبدعون بيه. نصيحة، لا تسوي شيء انت ما تحبه، لا تشتغل، عوفه. ناس صارت اطباء وتركوا المجال لان مغصوبين عن هذا الشيء وراحوا على الشيء اللي يحبونه. فسوي شيء تحبه، لا تخلي شخص يوقف قدامك، خليك قوي وشجاع وتحمل. واكو مقولة تقول: قاوم ما تكره لتصل الى ما تحب. لا تخلي الدائرة اللي حولك تأثر عليك، شد حيلك وانت قوي وتستطيع. وخذ من عندي هذا الكلام، ومن هسه غير حياتك، حياتك انت، ما حد يقدر يحقق اهدافك واحلامك غير انت. راح انزل افطر وقاعد من الصبح مشينا. راح احتفل بكلام حلو، بس لان ما اقدر احتفل ومودي ورسول والاصدقاء مو يمي، ونوعا ما صارت قديمة الاحتفال مال كيك. شباب، جينا على هذا السوبر ماركت المشهور عندهم، وين ما تروح تلقى 7 11. خلينا ندخل عنده ونشوف الاسعار، بس مبدئيا الاسعار هي كلها بالدولار السنغافوري. جينا على هذا اندومي النودل، عندنا في الوطن العربي ما يتعدى الدولارين، سعرها تقريبا 5 دولار. هاي اللعبة سعرها 14 دولار. راس مال الشاحنة سعرها تقريبا 66 دولار. الدولار مالتهم يختلف، مثلا ال 100 دولار تصرف عندنا بالعراق 132 حسب صرف البنك المركزي، تقريبا هنا ال 100 دولار 129 دولار سنغافوري، يعني مو 1000. لو عندنا ما حدا راح يجربه نهائيا. بس اذا حكيت لي على النظام، فنظامهم افضل نظام، ما حد يعبر ويتعدى الاشارة الا تفتح الاشاره، وخاصة السواق اللي عندهم يمشي بكل سرعته بالاستداره، يعني مستعد يضربك وما حد يحاسبه. ليش؟ لان انت ما وقفت او مو وقت العبور. هاي السيارات، يلا تعالوا ضربوني. okay شباب، من اكثر السيارات المتوفرة عندهم هي البي ام والمايباخ المرسيدس. وبس خلصنا التحدي. هذا المقطع اخذ من عندنا وقت للسفر والمونتاج، مثل ما شفتوا مدة الفيديو اكثر من 40 دقيقة. اذا تحبون هيج محتوى ادعمنا بال like والاشتراك. وين نسافر ونستكشف حول العالم؟ خوارزمية اليوتيوب تقول هذا المقطع راح يعجبك، ليش ما تجرب تشاهده؟